شو. لكن وحياتك بس الله يوفقك، هيدا انت ولا؟ يا ما بصدق شو طلع لي بالسحبة على الترابيزة. هيدا انت. شو لكن لا خيالي هيدا. اهلا اهلا فيك. الترابيزة بالسحبة، انت بالسحبة يا خيي. لك جاي انا برشت العالم، كمان ممنوع نشتري اعلام. لا مش ممنوع تشتري، مقبور على قلبك اعلام. نعم بس ليك انا هون الاعلام اذا بدك تشتريها حبيبي العصا بدك تجيبها انت معك، لانه انا هون ما ببيع عصايات. يا ويلي بدي اجيب عصايتي معي. لك ولا ما تبلش تحكي طالع نازل، استوعب شو عم اقول لك، استوعب ما تهسترني. استوعبت. اترميزي. انا بيع الاعلام بلا عصايات. استوعبت؟ يعني بلا عصايات. هلا عندي كم عصا بس ما عدت جبت لانه عم بيصير في مشاكل. نعم. بتجيب عصايتك معك. يا ويلي بدي اياني اجيب عصايتي معي. لا لا اليوم انا مش بايعه ولا علم. لك ولا ما بتستوعب ولا ما رح تستوعب. بتروح بتجيب عصا تخينة لا يزبط لا ما يلقلق، فهمت؟ بدي اياني اجيب تخينة ما يلقلق. ما بيي. لا صار بدها موبيل، صار بدها موبيل. لا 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 يا ربي يا ربي يا ربي. لك شوفي قديش، شوفي قديش. ولك الله ياخذك، مش على القلم، مش على مش على بدي فش خلقي، بدي فش خلقي انا، بدي فش خلقي، بدي فش خلقي. وقف ولا بدي فش وقف، يلعن يلعن منظر. بدي فش خلقي. وقف. بدي فش خلقي. خلص شو كاس العالم ربحناه هلا. يا بهيم يا بهيم. طلع. طلع. شايف هاي شو كبيرة؟ وين رايح؟ الدرزة لك قد كبيرة. إذا ما كانت العصا تخينة. أيوة. بيطير العلم، بفل، بيروح. ايه ما أنا هيدا كمان قصدي، شو كان قصدي فكرتي أنا؟ خلص منك على الترابيزة، خلص منك وترتني. قل لي هلا أي علم بدك؟ أي بلد بدك؟ شو عندك أعلام وقديش أسعارهم؟ شو عندي أعلام؟ عندي كل الأعلام يا مسطول، كل الأعلام. بروم. برمنا. شفت هول؟ وين؟ هول الصغار. أحن كاتبت لك العلم ب1000 ليرة الصغار. نعم. أما في عندي أعلام ثانية أرخص. مثلا اللي هن إسبانيا. إسبانيا. واللي هن الإنجليز. الإنجليز. واللي هن الإيطالية. الإيطالية. هول ثلاثتهم ب 250 ليرة. ليش بقى؟ يا ربي بقتل حالي، بنتحر بنتحر والله بقبرك. ليش بقى؟ برينا. لأنه انقبروا خسروا وطلعوا برات المونديال، رخصوا. أي علم بدك خلصني؟ أنا بدي علم هيدا شو اسمه؟ عندك يونان؟ شو عندي؟ يونان. طب عيون واحد مثلا. يونان بدك، شو بدك؟ بدك اليونان. روحي روحي الله يبعد عنك العيونات الحلال وتعبش فيك عيونات الحرام ولا تفك تتبيش، انت بدك تتبيش ولك انت بدك يونان. الله لا يوفقك، ولك روح الله ياخذك، ولك روح الله ياخذك. خلص ما بقى بدنا اليونان. اي علم بدك؟ يونان، يونان قصدي. ما عندي يونان. ما في يونان. طب ليك اعطيني علم هيدا ارجواي. ارجواي. شو هلا؟ ما عندك الارجواي؟ لك ولا بدك تفرز مظبوط. بدي الارجواي هلا. لا مش هيك بيحكوا لك، انت لا بتفهم بالرياضة ولا بتفهم بالموسيقى. ما عندك الارجواي؟ ما اسمها اوروغواي. اوروغواي. إيه. لا لا ما ما تعطيني اياها، اعطيني في واحد. خلصني. طب اعطيني هيدا. عندك عنده راس. عنده راس. هيدا منك شو قطرة؟ دبينة دبينة. ليش بعمل فيك؟ عنده راس. صارت عنده راس. ما بعرف اساميهم. انا ما تشتغل. بغلط بغلط. يا اخي ما تشتغل بال football، ما توجه صوب ال football، ما تشجع football، روح انضب. لك تبعتين. لا بدي هذا شيء ياباني، يابان، اليابان. ايه لك ايه هيدا انا بحب هيدا العلم اللي بيكون ابيض. ابيض؟ ايه هيك ابيض وفي بالرايمه حمراء بالنص دغري هيك. شو هيدا قطرة؟ ما عرفت. هيك هيك بيكون هيك، وفي على ابيض وفي وحده بالنص هاي. وحده اللي تاخذك يا ابن الحرام. انت بدك ليش شو بعمل فيك؟ ليه انت مش متذكر اسم البلد؟ ولك اليابان، ما قلنا لك اليابان، اليابان هذا. انت بتحب اليابان؟ بحبه كثير لليابان. كثير؟ بدي فش خلقك. يا خيي فش خلقك بعيد عني. بتحب اليابان؟ ايه؟ بحب اليابان. يوكوهانو؟ يوكوهانا. يوكوهانو. يوكوهانا. لا. الله يخرب بيتك يا عم، جينا لناخذ علم، نحن جايبين واحد من اليابان. سيرومانا فرطاطا بطوط. بطاطيتو، ترى بطاطيتا سرمياتو. فرجاكو.